عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في réussir en bac. باش نبداو توا في activité numérique 1 وتوا أول حاجة نبداو بها اللي هي نشوفو شنو n z d q و r. باهي. أول حاجة نبداو بها هي n. لي نومبر n هما اللي باش يكون باغ اكزومبل 0 1 2 ونمشي ماشي حتى شي بلوس لانفيني، مثلا حتى هنا 100 و 101 ainsi de suite. باغ كونطخ هنا العداد نيجاتيف ماهمش موجودين. باهي ناخذ كولور أخرى ونحكيو توا على الزد. الزد هما كيما الان معناها موجودة من الان زادا لي البارتي نيجاتيف زادا موجودة، مثلا موان 2 موان 3 موان 17 ainsi de suite. هذا بالنسبة للزد. ناخذ كولور أخرى باش نحكيو على دي. دونك دي كيف تاخو ان و تاخو زد وبزيد عليها حاجة أخرى اللي هي اللي تكتب في فورمة حاجة على 10. باغ اكزومبل 2 على 10 كيف إلا 2 على 10 معناها بارتي نيجاتيف بارتي بوزيتيف زوز موجودين. داكوغ دونك هنا 3 sur 4. شنو نقولو آخر أي حاجة تكتب على 10 دونك ولا حتى على 100 باغ اكزومبل هنا. علاش 3 على 4 كتبتها على خاطر كي نضربها هنا في فوا 25 وهنا فوا 25 باش تجيني 75 sur 100. دونك على 10 على 100 1000 وإحنا ماشيين. باهي تعديو الكيو كولور أخرى وهما العداد اللي يبداو بالفاصل كيما باغ اكزومبل 1 تيير وإلا 2 sur 7 كيف بالنسبة لموان 1 تيير وإلا موان 2 sur 7. تبقى لنا توا آخر حاجة اللي هي R اللي هو فوتير كل شيء. أي عدد تخيلو في مخك معناها ياخو الكيو دي والزد والان وزيد عليهم باغ اكزومبل هنا يزيد بي اللي هي 3,14 بلا بلا بلا. داكوغ ياخو زيد على بارتي راسين دو 2 ياخو زيد فيها موان راسين دو 2 ياخو زيد موان بي ainsi de suite. فوالا دونك اللي حاجة باهية توا باش نخدمو كان في الان دونك في 0 1 2 3 4 100 102 احنا ماشيين. باهي توا الشابيتر الأول يقول لي ديفيزيون أوكليديان دون ان. دونك شنو هنا ليدي نتاعنا كي نحبو باغ اكزومبل نعملو ستيلو دونك 7 على 3. دونك في الحقيقة هذيا تكتب 7 هي متكونة مرتين 3 مع 1. داكوغ دونك سي سا ليدي. هنا الديفيزيون أوكليديان دون ان باش ناخدوها دونك في كا جينيرال اللي هو عندنا ا عدد هو في الكام تاعنا هو 7 واللي هو البي هو 3 ومن بعد عندنا الكوسيون اللي هو نتاعنا زوز وهنا ار بور دير لو ريست اللي هو 1. داكوغ دونك هنا عندنا كوسيون ار اللي هو كوسيون هو كيو والريست هو ار وهنا ا اللي هو ديفيدوند يتسمى والبي يتسمى ديفيزور. داكوغ دونك فوالا دونك هذا يتسمى زادا كوبل كيو ار في الكام تاعنا مثلا باغ اكزومبل A égale à 7 B égale à 3 الكوبل نتاعنا توا باش يولينا هنا QR اللي هو 2 1. وكان عندنا R égale à 0 دونك نقولو A ولا نقولو B divise A. ناخذ اكزومبل باغ اكزومبل سي تري سامبل هنا 6 على 3 بيان سور اللي هو égale à 12. دونك هذايا البي نتاعي وهذايا A نتاعي. دونك هنا في الكا هذايا نقولو 3 ديفيز 6 دونك بي ديفيز A على خاطر الكوسيون نتاعنا هو 2 عندنا 2 وبيسكو هي ماغي الفاصل دونك فماش ريست. داكوردو كيفاش نعرفو تاع العدد هذايا مثلا الكوسيون هذايا القسمة هذايا نعرفوها فيها ريست ولا لا. بالطبيعة هنا فماش ريست دونك égale à 0 فماش فاصل باردون هنا دونك الريست égale à 0. شوفوا توا لو بي جي سي دي دو deux entiers naturels n. دونك نتذكر enfin entier naturel هو n والان هو كيما قلنا العدد من 0 1 2 احنا ماشيين. باهي دونك هنا باش ناخدو نشوفو البي جي سي دي نتاع زوز عداد يعني تكتب باغ اكزومبل كجينيرال بي جي سي دي دو A et B égale شنو. ناخدو الكام تاعنا باغ اكزومبل A égale
à 24 و B égale à 36. هو l'idée au fait باش نشوفوا الديفيزور نتاع A ونشوفوا الديفيزور نتاع B وناخذوا أكبر واحد diviseur en commun. D'accord. Donc هنا نشوفوا الديفيزور نتاع 24 اللي هما شكونهم. 24 تقسم على 1 بالطبيعة، تقسم على 2، تقسم على 3، تقسم على 4، على 5 لا، تقسم على 6، على 7 لا، على 8 لا، donc على 6 على 8 وي، وهنا 9 لا، 10 لا بالطبيعة، دونك هنا 12 وتوا قعدت لنا 24. فوالا. دونك هنا نشوفو توا بالنسبة ل 36، هنا 36 عندنا ال 1، عندنا 2، عندنا 3، عندنا 4، عندنا 6، عندنا 9، 6 plus 3 9، عندنا 12، عندنا 18، 36 sur 2، وعندنا 36. دونك أي عدد يتقسم مينيموم على حاجتين اللي هو واحد والعدد نفسه. داكوغ. باهي دونك كي شفنا ثما الزوز كيف بالنسبة لي، دونك واحد على نفسه هذاك هو المينيموم في أي عدد تلقاه. باهي ألوغ توا نشوفو توا أكبر عدد ما بيناتهم، فهذايا 36 ما عندوش 36 ما عندوش 18 ما عنده 12. فوالا 12 و 12 كيف أكبر واحد. دونك باش نجي هنا نقول بي جي سي دي نتاع 24 و 26 هو 12. اوكي فما ميثود اخرى توا نتاع باش نطلعوا بها بي جي سي دي اللي هو باش نستعملوا الالغوريثم دو كليد. داكوغ. دونك هنا باش ناخذ اكزومبل اخر. دونك هنا باش نحبوا نعرفوا بي جي سي دي نتاع 385 ناخذ عدد كبار و 140. اوكي دونك هنا او ليو باش نعمل نشوف الديفيزور نتاع 385 والديفيزور نتاع 140 ونشوف شكون اكبر. لا باش نستعمل الالغوريثم دو كليد اللي هو واش يقول. باش نعملو كي التابلو نتاعنا هكا. هذا جوست ايدي نتاع نظام، مش تي با اوبليجي تعمل تابلو. الوغ باش نبداو ا نتاعي اللي هو هذا ا وهذا هي بي. نقولو دونك هنا نحط ا اللي هو قلنا عليه 385 والبي قلنا عليه 140. داكوردو. وهنا ماشي. وهنا باش نحطو الكيو نتاعي. الكيو هو ذاك البي هو الكوسيون. باهي قداش كيفاش نطلعو الكيو؟ نقولو قداش فما من بي في ا. دونك قداش فما 140 من مرة في 385. دونك كي نحطها مرة هي 140، نحطها مرتين 280، نحط 3 مرات هي 420. دونك فيها مرتين تولي 280. طب باش نعمل إذا لقيتو هذايا دونك هذي إلا هذي في هذي. دونك هذي في هذي واحد تعطيني 280. داكوغ. وهنا كيف نمشي بعد. دونك هذايا الغيست الأول نسميوه اللي هنا يبقى لي 105. داكوغ. دونك توا باش نعاود نشوف هذي قداش عندي 105 في 140. عندي منها مرة برك خلينا نحط مرتين تولي 210 نسمى فوت ل 140. دونك هنا عندي منها مرة برك. كيف نعمل 140 إلا 105. دونك هنا ناخذ العدد الأخضر يبقى لي منها هذا R2 يبقى لي منها 35. باهي توا 35 قاش فيها مرة من قاش فيهم 35 من مرة في 105. دونك 35 ديجا واحدة مرتين تولي 70 3 مرات تولي 105. تجي بالضبط. دونك تجي بالضبط هنا 3 وهنا الآخر نتاعي باش نعمل 105 إلا 35 في 3 اللي هي 105 إلا 105 بيان سور هنا إيكالا 0. داكوغ. وهنا نتسمى ناقف. وكي ناقف وهنا هو الريزلت نتاعي اللي هو بالطبيعة هذا 35. دونك هنا نحط إيكالا 35. Alors, on va voir le PPCM de deux entiers naturels n. Donc, je vais chercher un PPGCD ou d'abord je fais PPCM. Donc, on est je fais PPCM dans deux عدد أخرين اللي هو par exemple 2 ou 9. D'accord. Donc, on est مش بناخذ الديفيزور نتاع عدد المنصوص كما قبيله باش ناخذ المولتيبل نتاعها. D'accord. Donc, on est multiple de 2 اللي هو بالطبيعة 2 4 6 8
وإحنا ماشيين. هنا دونك نكملو هنا 10 12 14 16 18 وإحنا ماشيين. دونك نرجع نشوف 18 وهنا ملتيبل دو 9 اللي هو 9 18 بعد 27 بعد هنا 36 وإحنا ماشيين. داكوغ هنا قبيله في بي جي سي دي خدينا اكبر ديفيزور، دونك ناخذ اصغر، دونك اكبر ديفيزور باش ناخذ اصغر ملتيبل، دونك اللي هو هنا في الكام تاعنا 18. خاطر كي تشوف هنا في الحقيقه في الملتيبل دو 2 باش نمشيو باش نوصلوا زاد سيغتينمون ل 36، اما مش ناخذوه على خاطر فما اصغر. داكوغ دونك هنا باش نحط 18. فوالا. فما غومارك اخرى اللي هو في النومبر بروميير اللي هما باغ اكزومبل عندنا ناخذ الكلام تاع نحب نعرف بي جي سي دي نتاع نتاع 7 و 11 باغ اكزومبل. داكور دونك شنو قلنا هنا باش ناخذ ديفيزيون تاع 7 وباش ناخذو الديفيزيون تاع 11. دونك هنا كالعادة قلنا 1 من بعد تلقى 6 خاطر متقسمش على 2 متقسمش على 3 على 4 على 5 على 6 متقسمش عليهم، يتقسم كان على 1 وعلى 7. هنا 1 كيف 11. دونك هنا يتسميو هذوما ils بروميي اونتر على خاطر هذايا نجيو نلقاو الواحد. داكوردو فوالا. كاين خدينا باغ اكزومبل بي جي سي دي نتاع 7 وخدينا نتاع باغ اكزومبل 2 كيف هنا باش نلقاو واحد، ولا ناخد نتاع 12 باغ اكزومبل. داكوردو كيفاش نلقاو واحد؟ علاش خاطر الديفيزور تاع 7 اللي هو هذا، نشوف تاع الديفيزور نتاع 12 اللي هو 1 2 3 4 6 و 12. داكوردو كي نجي نشوفو هنا فما كاين الواحد، هذاك علاش كتبنا الواحد لهنا. باش نوريكم توا كيفاش نسحقو بي جي سي دي في الفراكسيون ايريدوكتيبل. واش معناها فراكسيون ايريدوكتيبل؟ اول حاجه اللي هي باغ اكزومبل عندنا 12 على شنو باش نحطوها على 8. داكوغ دونك هذايا مادام الفراكسيون هذايا فراكسيون اسمو مادام نجم نزيد نقتصروا فيه، دونك مادام ما تسميش فراكسيون ايريدوكتيبل. دونك هنا باش نقسموه على 2 وهنا باش نقسموه على 2. داكور دونك هنا باش تولي لي 6 وهنا باش تولي لي 4. كيف مازال تقسم على 2 الفوق واللوطه. دونك هنا 3 2. دونك هنا وقفنا. دونك هذا هو الفراكسيون ايريدوكتيبل. داكور دونك توا هنا كيفاش نعمل باش نعرف كيفاش نمشي منا ديريكت لمنا من غير ما نقعد جو باس بار سي ايتاب لا. باهي اللي هو باش ناخذ بي جي سي دي نتاع 8 ولا 12 واللي هو ديفيزيون نتاع 12 اللي هو 1 2 3 4 6 و 12، وناخذ الديفيزيون نتاع 8 اللي هو 1 2 4 8. داكوغ دونك هنا نشوفو اللي هو هنا عندي الأربعة أكبر ديفيزور أون كومون بيناتهم. دونك هنا كي نجي المرة الجاية نحط ديريكت على 4 وهنا زادا نحط على 4. داكوغ دونك هنا يجيني 3 وهنا يجيني 2. أوكي في الإكزامبل هذايا ساهل جاني. أوكي واضحة معناها نقسمو ديريكت على 4. بوتيتر تعرضنا باغ إكزامبل هنا كيما قبيلة باغ إكزامبل 385 على 140 هنا شفنا بي جي دي قبيلة نتاعهم هذوما زوز بي جي سي دي نتاع 385 نتاع 140 عطاتنا 35. دونك انا كي باش نجي توا نقسم هذايا على 35 وهذايا نقسمو على 35 نشوفو الكالكولات اش تحكي. تعطينا فوالا 385 sur 35 عطاتني 11. ونشوف توا 140 على 35 عطاتني 4. داكوغ دونك هنا الريزولتا نتاعي 11 sur 4 وهذا يتسمى توا فراكسيون ايريدوكتيبل. فما قاعدة تقول كي عندك بي جي سي دي نتاع A و B فوا بي سي ام نتاع A و B هو ديريكتومون تعطيك A فوا B. داكوغ دونك هنا كي نحبو نعرفو بي جي سي دي نتاع A و B ساشون كو حنا عندنا منها عندنا البي بي سي ام.
دونك نعملو A فوا B سور بي بي سي ام نتاع A و B، والعكس بالعكس ها. دونك باغ اكزومبل هنا عندنا نحبو نعرفو بي بي سي ام نتاع A و B، وحنا عندنا A و B وعندنا بي جي سي دي نتاع A B. نحسن البي بتاعي. الو هنا عندي A فوا B سور بي جي سي دي نتاع A و B. حاجة أخرى زي أكثر من هكا، كي عندي بي جي سي دي نعرف بي جي سي دي نتاع A و B عطاني عدد باغ اكزومبل، وهنا بي بي سي ام عطاني عدد آخر، وعندي A نجي نطلع B، داكوغ. كيف كان عندي B نجي نطلع A وحنا ماشيين. فوالا. باهي توا حاجة الأخرى اللي هي باش نعديو فيها لاغوندي وال ترونكاتور، اللي هي هنا كيبدا عندنا باغ اكزومبل عدد نقولو باغ اكزومبل 8 5 9 6 7 2 1 3. داكوغ. دونك هنا ترونكاتور، نبداو بالترونكاتور بالغوز. Troncature à deux chiffres. Et هنا revient à dire je vais 8 ou deux chiffres après. Donc je vais 8,59. D'accord. Donc on est troncature à trois chiffres. Donc je vais 8 5 9 6. D'accord. Donc juste نحي الزايد. Voilà. Arrondi حاجة أخرى. Arrondi à deux chiffres معناها باش ناخد توا 8. نحب هنا يكون عندي دو شيفر، اما شغل لي شيفر تو ديبون من نحب عندي دو شيفر هنا ولا تو ديبون من التروازيام. كان تروازيام 5 والا اكبر دونك نطلعوا في العدد اللي من بعده، معناها هنا 9 تولي 10 تولي 59 تولي 60، وكان جات من صفر حتى شي للأربعة دونك ناخذوا العدد اللي قبل. دونك هنا جو ميكسبليك. دونك هنا الدين تاعي عندي 8 5 9 6، وهنا 8 5 9 4. D'accord. Donc هنا l'arrondi quand je vais arrondir ce chiffre là, donc je vais نعمل 8 60 وهي revient à dire اللي هي 8.6. وهنا على خاطر العدد الثالث هنا دو شيفر، العدد الثالث أقل من 5 دونك يبقى نفسه، جوست نحي الأربعة كهو. أما كان جات 5 ولا أكبر، حتى هناك جات 5 كيف راهو نردو هكايا.